السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ الميمات، الخوات، صحاباتي الزوينات، عواشركم مبروكه، دخل علينا وعليكم الصحة والسلامة ان شاء الله. رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله، وبزياده الرزق وبزياده بلا نقصان. الخوت، الله يرزقنا ويرزقكم الصحة والسلامة. فيديو جديد، نهار جديد، حاولت نصور معكم البنات، نحيد مني شوية ديال العكز. اللي كيسولوني البنات كيقول لي راك كطولي عاد كتلوحي الفيديوهات، عاد لوحي اللي كان لوحي. كنشكركم بزاف البنات، بزاف ديال الناس اللي كيحاولوا يشجعوني وكيقولوا لي البنات غير اللي كنصوريه ولوحيه. كنقول لكم البنات ان شاء الله غادي نبقى نجتهد ان شاء الله الا كتب الله. هذا ما كان اخوتي، وشكرا لكم على التعاليق الزوينة والطيبه البنات اللي كتقولوا في حقي، ولو راني ما كنلقاش البنات التعاليق وما كنلقاش les abonnés بزاف. المشاهدة المهم لا باس بها شوية، ولكن البنات بالنسبة ل abonné ال like البنات، like البصيمه والتعاليق البنات ما كنلقاهمش، كنلقاهم قلالين من غير الناس اللي معايا قدامين وصافي. وبعض الناس غير كيتفرجوا هكا في الفيديو، كنلقى الفيديو المشاهده عدد، وبالنسبة للبصيمه والتعاليق ما كايناش كاع البنات، قلال قليله قليله بزاف. والمهم على كل حال كنشكر كاع دوك الناس اللي ولو التعاليق قليله، كنشكركم وكنشكركم بزاف البنات. المهم حاولوا اجتهدوا معايا كما باش نحاول انا نشجع البنات. بالنسبة ما عرفت شنو كنت بغيت نقول، هي البنات تفكر شنو بغيت نقول. بغيت نقول لكم بالنسبة اللي ما هكا اللي ما كديرش تعاليق هكا بالكتبه، دير غير قليب ولا دير وريضات وصافي، حتى هذا كيتسمى تعليق البنات. ماشي ضروري انك تكتبي وتقولي زعما شي حاجة هكا، المهم قولي ديري قليبات اولا ديري وريضات، المهم كيتسمى تعليق البنات. المهم ما تخليش هكا الفيديو بلا تعليق. وكنتمنى البنات تفرجوا لي في الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، الله يجازيكم بخير. والمهم البنات كنشارك معكم هذا الصباح هذا ان شاء الله. هنا قطعت البقوله البنات، غنديرها طيب. وبالنسبة للغدا راه هو طايب كما شفتوا. درت هنا الكفتة د الحوت، خيزو البطاطا والحامض والزيتون، وهذا البنات والحامض والزيتون. وهنا كاين اللي ما كياكلش ليا هذيك المرقه، درت ليه شوية الكفيته والفريت بالنسبة لولدي. هنا البنات كتجي غزاله ولذيذه، هذه كتعجبني انا بزاف. الروز كتجيني ديال الكفتة فنه بالروز، وكتجي المهم انا النهار اللي كيكون هذا الغدا كيعجبني بزاف. بالنسبة للبنات هنايا درت شوية د الفريز، كتعرفوا البنات كتقطعوا رقيق وكديروا فيه السكر وكتخليه حتى كيطلق داك الماء ديالو، كيجي زوين البنات. هذا بالنسبة للغدا. واما البقوله البنات حتى نتغداو غادي نخليها طيب على خاطرها، نقص على البوطه ونخليها. وهنا راه البنات غادي ندوزو نتغداو، هذا كان هو غدانا البنات. كنشكركم البنات، شكرا شكرا بالنسبة اللي كيديروا تعاليق زوينة في حقي وكيقولوا لي غير لوحي داكشي اللي درتيه لوحيه، شكرا لكم بزاف. هنا بالنسبة للبنات ديك سميتها، هنا كنشحر ديك اللقامه ديال البقوله البنات. هنا درت غير الثومه، قزبر ومعدنوس، شوية سودانيه تحميره، الكمون، الملحة، الزيت البلدية البنات. صافي هادشي اللي كندير فيها الا ما نسيت حتى شي حاجة. صافي قلنا الثومه والقزبر ومعدنوس، الملحة، الكمون، السودانية، التحميره، شوية د الخرقوم الا بغيتيها هكا تعطي شوية د اللون، ما حتى هي راه البنات كتجي لذيذة لذيذة بزاف. هذا سميتو هاد البقوله راه وقتها دابايا كتجي غزاله البنات. هادي الوقيته ديالها نستغلوا كاع الحاجة اللي كتكون في الوقت ديالها. بالنسبة لهاد البقوليات وكاع هاد شي حاجة اللي هي هكا خضراء راه كتكون مزيانه البنات، مفيدة للصحة، نتناولوها شلاضه ولا كوجبه رئيسية راها مزيانه البنات ورخيصه. هذا هو الوقت ديالها نستغلوها، راه قريبه تحيد دابا. راه بالنسبة للشتا راه كانت هاد العام شوية قليله، عاد دخلت دابا بكثرة دابا البقوله. المهم راه قبطه في متناول الجميع زعما. انا بالنسبة لي هاد البقوله البنات انا ما شريتهاش، عطاتها لي غير اختي، عطاتها لي مغسوله مقاده، جابها راجل اختي، عطاتها لي مسكينه مغسوله مقاده، انا قطعتها ودرتها طيب، نعطيها صحيحتها. هذا ما كان اخوتي وشاركتها معكم، وكانت هذه البقوله ديالنا. انا كتعجبني البقوله البنات، كتحمقني، كتعجبني البقوله، تجي بصراحة لذيذة وبصراحة بنينه بنينه البقوله والله، وصحية. كاع هادشي د البقوليات راه صحية البنات، راه حنا شحال من حاجة ها انت البنات كتجي فنه وكتعجبني انا هكا بالزيتون والحامض والهريسه، لذيذة لذيذة. هذا ما كان اخوتي، كنشكركم على التعاليق ديالكم، بارك الله فيكم. العواشر ديال رمضان ها هي معنا، باقا ما شاركتش معكم البنات التقضيه ديال السفوف وداكشي، باقا ما شريتوش، وان شاء الله الا شريتو غادي نشاركو معكم. هنايا البنات كنوجد غير بالنسبة التقضيه ديال الشهر، راه قلت لكم غادي نزيد الحمص، راني شريت الحمص هنايا كنقيه البنات في الزكتو كنقيه، غادي نوجدو ان شاء الله رمضان. مرة كنحيد عليا حاجة باش ماشي تبقاي حتى رمضان البنات كيدركك الوقت، عاد تبقاي داكشي بزاف كيكثر عليك. بالنسبة لرمضان البنات كيكون بنادم عيان سخفان مع داك الصيام وهذا، شحال ما حيدتي عليك شحال من حاجة نقصتي عليك كترتاحي، كتكوني مرتاحة. بالنسبة للبنات لهاد بحال هكا الحمص البنات وهادشي د العدس وهادشي يتنقى على تيساع ويدار في الفريغو، كتلقاي كنقصتي عليك شلا حوايج بحال هكا، بحال هاد الحوايج اللي كنشوفوهم حنا كتبان لك بسيطة، راه هي فيها تماره في رمضان. كل نهار تنقي فين ما تبغي ديري الحريره البنات تنقية. انا علاش كنقيه كيضرني هكا، الا كان الحمص بقشورو بحال كنحس به بحال كيضرني، الا كان هكا منقي تجيني الحريره خفيفة، ملي كيكون ما منقيش البنات كنحس بالحريره ثقيلة. متفقين معايا ولا لا؟ انا بحال هكا كنحس بالحريره ثقيلة خفيفة ملي كيكون الحمص منقي، ملي كيكون ما منقيش البنات كنحس بالحريره بحال كتجيني ثقيلة. المهم انا كنقيه مؤخرا، انا بديت كنقيه على محل البنات، غادي نقي هادشي اللي عندي كامل وغادي نديرو في الفريغو ان شاء الله. غادي نقي معايا حتى العدس، غادي نقية ونديرو في بلاصتو، نخليه هكا منقي. واخا العدس راه كناخذو نقي ما فيهش بزاف ديال داك التنقية وهذا، المهم كنقيه حتى هوايا. كنقي البنات كاع هادشي اللي كنحيد عليه، مرة كنحيد حاجة. كما قلت لكم في رمضان بنادم كيكون مذهب مع شلا حوايج بحال هاد الحوايج البسيطة هكا اللي كتبان لنا حنا بسيطة، ولكن راه كتشد الوقت نحيدو على تيساع اخوتي. هذا ما كان عواشرنا وعواشركم مبروك ان شاء الله، تدخل علينا بالصحة والسلامة. رمضان البنات راه كيبقى العبادات اكثر من ما هو ماكله، وحنا الله يسمح لينا كنديوها في هادشي ديال الماكلة وفي هادشي ديال وجد هادي وجد هادي، وكنساو بان رمضان البنات فرصة للعبادات وفرصه لبنادم يشوف الله اكثر من هادشي المسائل هادي. هي حنا سبحان الله العظيم ما تقاليش من الماكلة، ضروري ما كتوجدي هادشي على تيساع باش كتفرغي لشي حوايج اخرى اللي هي دينية اكثر من هي ماكله في رمضان. والله يسمح لينا، الله يغفر لينا، الله يتجاوز علينا يا ربي تسمح لينا. هذا ما كان اخوتي. هنا نقيت ديك الكمية كاملة ديال الحمص، وهنا غادي نقي العدس البنات. وهنا ديك السباغيتي راه حاطه حدايا، ديك سباغيتي فيس راه غادي نوجدها للعشاء. كما قلت لكم البنات في هاد العشية كتكون طويلة، راه كتكاي وتنوضي وديري شحال من حاجة البنات، الا ما خرجتيش كتوجدي فيها شحال من حاجة والله. المهم انا الا ما كنتش خرجت كنحيد بحال هكا، بحال هاد المسائل بحال هادي كنحيدها. بحال دابا انا راه دايرة الماكينة كتصبن، واخا انا ما كنصبنش في العشية، انا من طبيعتي ومن العادة ديالي كنصبن في الصباح. بحال هكا بحال هاد العشية هادي ما خرجتش نتسخر، درت الماكينة حدايا تصبن ودزت هذا تا تكيت بالحق شحال تا صليت العصر، عاد فاش درت الماكينة البنات كتدور على شي حويجات ما بغيتش نخليهم حتى الصباح، بنادم كيتدرك في الطياب وهذا. صبنتهم طلعتهم ونشرتهم، وعاد جيت كنقي البنات هاد الحمص والعدس وهادشي كاع اللي شي حويجات هكا كتنقصيهم عليك. الا ما خرجتيش في العشية البنات راه هاد الحويجات بحال هاد المسائل تحيديهم مزيانه البنات تحيديهم. هنا نقيت البنات العدس، عندي هنا غير نص كيلو د العدس نقيته، ومن عين خصني ان شاء الله راه غادي نزيدو في رمضان. المهم البنات هنا عندي هذا الروز هذا حتى هو مرة هكا كنلوح شي شوية هكا في الحريره، غير مرة، ولكن الاغلبية انا كندير فيها ديك الشعرية كنديرها في الحريره. المهم حتى هاد الروز هذا نقيته، حاولت نقية البنات هو باش الا كانت فيه شي حاجة وهذا تحيديه. المهم الحاجة كاع اللي كتكون هكا في الحانوت ولا في الهري خاصك ضروري البنات تركزي معاها وتنقيها مزيان، وتحطيها حتى منين تبغي تستهلكيها ولا هذا ديريها ما كتلقاي بعدا موجودة. ماشي عاد كتبقاي تعكزي باش انك تنقيها ولا شي حاجة. المهم كتلقايها دابا موجودة بحال هكا، بحال هاد الحويجات البنات نشوفوا نخصو لي مقيت ونحيدوهم علينا. بحال هكا الروزه البنات نقيتو وغادي نديرو حتى هو في واحد القريعه وغادي نتهنى منهم. وكل نهار كتحيدي بحال هكا حويجه. بحال بالنسبة للتخماله البنات راني خملت وما شاركتوش معكم، والله الا خملت الدار كاملة، كل نهار كندير حاجة. شو هنايا راه في السرجم هنا حدايا الشمس البنات، هنا راه زيت كنوريكم راه حدا في السرجم ديال الكوزينة، الضو الشميشه داخله حتى لعندي هنايا، كيبان ليا كلشي هنايا. انا غير بوحديتي ما كاينش معايا الدراري، كلشي في المدرسة البنات، انا هي الدار خاوية غير بوحديتي. وعلى محل البنات. بالنسبة للعواشر البنات كان سبحان الله العظيم، واخا تكوني مخمله ولا هذا كتجيك ديك الحماس ديال تخماله البنات. والله القسم الا ما هزيت الصاله وزيد كاع الحفور ورجعتهم في نهارهم. الصاله خصصت ليها نهار، وبالنسبة لل séjour وبيت النعاس والله الا درتهم هكا في الصباح. هنا البنات درت هاد الشعرية فيس تسلق مع شوية ديال الماء، مع الماء وشوية ديال الزيت ومليحه البنات. هاد دغيا كتسلق، دغيا كطيب البنات. وهنايا البنات انا وجدت ليها la sauce ديالها. هنا درت واحد المعلقة ومعلقة ونص ديال المطيشه ديال الحك والقزبر ومعدنوس والثومه البنات، واحد 3 المطيشات ولا 4 هنا محكوكين على حسب الكمية. انا درت اكثر من نص كيلو تما البنات ديال الشعرية. ودرت البنات هنا الثومه حكيتها، وهنا الابزار، سكينجبير، تحميره والملحه، وغنزيد شوية د الخرقوم، ودرت الزيت البنات. وغادي نزيد واحد الضامه ديال البقري، ما غادي نزيدها معكم دابا. هنا قلنا التحميره والملحه وسكينجبير والابزار والثومه والمطيشه وقزبر ومعدنوس البنات. هذا ما كان. وغادي نزيد شوية د الخرقوم صافي. وهذا وكنوجد لها la sauce ديالها وغتكون طابت. كنوجد انا العشاء بكري على وديتاش البنات، ما كنصورش معكم بالليل. الا كيكون عندي شحال من حاجة كنطيبها بالليل ما كنصورش على حسب البنات اضاءه ما عنديش زوينة. انا لخطاني كنصور بالنهار هكا وصافي، اما بالليل ما كنقدرش نصور وما كيجينيش التصوير زوين على وديت الاضاءة. باقا ما دايرش الاضاءة زوينة، عندي اضاءه صفراء ما عنديش الضوء ابيض، كيجي الفيديو مظلم. هذا علاش البنات، وخليكم معايا صافي البنات. هنا كنشوف الشعرية هنا دا سباغيتي طابت صافي، غادي نطفي عليها دابايا وغادي نرجع la sauce البنات. غادي ان شاء الله غادي نزيد فيه داك الضويمه. هنا راه كنت صافي، هنا راه كانت تشحرات ليا ديك la sauce صافي، زدت عليها البنات هاد الضويمه هادي، غادي نديها ونجيبها صافي، غادي نطفي عليها صافي، كتكون معنا la sauce وجدات. هذا ما كان اخوتي، شكرا بارك الله فيكم، الله يجازيكم بخير، شكرا على التفاعل ديالكم. كنتمنى البنات، كنتمنى التعاليق ديالكم، وكنتمنى البنات les j'aime ديالكم، وشكرا بارك الله فيكم، الله يجازيكم بخير. اللي دار شي بصيمة الله يديرها له في الجنة ان شاء الله. بارك الله فيكم بالدعم ديالكم وبالكومونتيرات ديالكم، ولو يكونوا عقليبات ولا وريضه، ما تبخلوش عليا خوتي، وشكرا بارك الله فيكم. كتكون هذه سباغيتي ديالي وجدات، وشكرا بارك الله فيكم. بالنسبة للبنات هاد السباغيتي الا بغيتي هكا تكون سخونة وتحكي على فرماج ديال البيتزا حتى كتجي زوينة، انا ما كتعجبنيش، البنات كتعجبني هكا. شكرا. هذا ما كان اخوتي، كيكون الفيديو سلام معكم هنايا. كنتمنى ان شاء الله نلقاكم على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله. هذا ما كان اخوتي، بسلامه عليكم وشكرا بارك الله فيكم. ما تنساونيش اخوتي بالدعم ديالكم. الى اللقاء، بارك الله.